يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون من الوصفات الشهية. اليوم رح نعمل مع بعض فطيرة الكريب، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة رح تحبوها. تابعوا مع الفيديو للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هنا رح نحضر الكريب. بالنسبة للكريب اليوم رح أستخدم خلاط الكوكتيل، ورح نحتاج حبتين من البيض يكونوا عنا بدرجة حرارة المطبخ. رح نحتاج معلقة صغيرة من الخل بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الملح. رح أستخدم هون توابل البصل والثوم اختياري، ممكن تستغنوا عنهم، ممكن تستبدلوهم بأي نوع من التوابل. رح نحتاج ربع كاس من الزيت النباتي بالإضافة إلى كاس وربع من الحليب السائل. هلا هون رح أخلطهم كثير منيح مع بعض. بعديها رح أنزل الطحين. رح نحتاج هون كاس من الطحين. برجع بخلطهم كثير منيح حتى أتأكد عندي إنه الطحين ذاب تماما. رح أنزله بصحن. رح أورجيكم القوام. هيك عندي القوام ممتاز. رح أتركه يرتاح مدة 10 دقائق. طبعا عندي هيك بعد ما ارتاح الخليط مدة 10 دقائق بيثقل معنا. كل ما تركتوا الخليط بيرتاح بيعطيكم نتيجة أحسن. هلا هون رح أصبه. طبعا استخدمت البريق، ممكن تستخدموا المغرفة حسب المتوفر عندكم. الغاز عنا رح يكون على الواطي، بس القلاية عنا لازم تكون حامية. ولازم نتأكد عنا إنه الكريب اتحمر معنا من تحت، يعني أخذ معنا لون. طبعا بكل مرة بنصب الكريب فيها لازم ندهن القلاية بكمية من الزيت النباتي، طبعا تكون كمية بسيطة. بنزل كمية من الخليط. بعديها أول ما ينشف معنا الوجه وتفك عنا الأطراف على طول بقلبه. رح أجمعهم هون بصحن. زي ما حكيت لكم هون لازم عنا الجهة الثانية تاخذ معنا لون حتى نتأكد عنا إنه الكريب استوى تماما. هون أنا اشتغلت كل الكمية ورتبتهم فوق بعض حتى إنهم ما ينشفوا معنا. هيك بعد ما خلصتهم ما شاء الله الكريب طلع بجد رائع. هلا هون رح أرتبه بهاي الطريقة وأحطه فوق بعض وأخليه على جنب. الأفضل نرتبه بهاي الطريقة حتى إنه ما تنشف الأطراف معنا. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للحمة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، واستخدمت هون حبة كبيرة من البصل فرمته كثير ناعم. بقلب البصل مع الزيت النباتي، وأول ما يذبل عنا هون البصل رح أحط حبتين من الثوم، طبعا لازم يكون عنا مهروس. بقلبهم. وبعدين هون رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون أنا استخدمت 400 جرام من مفروم الغنم، ممكن تستخدمون مفروم البقري حسب المتوفر. بقلبهم. ورح أنزل هون صلصة الطماطم بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الملح. ورح أحط هون الفلفل الأسود بالإضافة لتوابل البصل والثوم. البابريكا مكون أساسي. وراح أحط هون كمان الفلفل الرومي الأخضر، حبة واحدة قطعتها صغير. ممكن تستخدموا أي نوع من الخضار اللي بدكم إياها. بقلبهم وراح أتركهم هون يتسبكوا شوي. هون بهاي المرحلة طبعا عدلت شوي معجون الطماطم. رجعت حطيت معلقة كبيرة، وحطيت هون كمان معلقة صغيرة من الأوريجانو بيعطي نكهة كثير طيبة للحمة. بالنسبة لصلصة البندورة بالخلاط حطيت حبتين من البندورة طبعا مقشرين مع معلقتين كبار من معجون الطماطم وخلطهم ونزلتهم فوق اللحمة. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للبشاميل. رح نحتاج 50 جرام من الزبدة، ورح نحتاج كمان هون 3 ملاعق كبار من الطحين. طبعا المعلقة عنا هون رح تكون ممسوحة. بحمص الطحين شوي حتى تذوب عندي الزبدة. وأول ما تبلش عندي تذوب الزبدة هون بخلطهم مع بعض. ولما يشرب عندي هون الطحين كل كمية الزبدة ويبلش عندي شوي يغلى، بكون هيك عندي تمام. بنزل الحليب. بالنسبة للحليب هون أنا استخدمت 500 مل من الحليب السائل. لازم يكون عنا بارد حتى ما يكتل معنا الطحين. بخلطهم كثير منيح. استخدمت هون المشبك. ورح نحتاج هون 300 مل من الكريمة. طبعا الكريمة اللي استخدمتها هون هي كريمة طبخ. البهارات اللي حطيتها هون توابل البصل والثوم، واستخدمت هون توابل مشكلة حسب المتوفر عندكم، ممكن تحطوا أي نوع بدكم إياه. بحركهم كثير منيح. راح أحكي ملاحظة بالنسبة للكريمة مش متوفرة عندكم، ممكن تستبدلوها ب 300 مل من الحليب السائل مع معلقتين كبار مليانات من الجبنة السائلة. هيك عندي البشاميل تمام. هلا هون راح أبلش بالصب. استخدمت هون البايركس المدور، ممكن تستخدموا أي صينية مدورة. راح أحط هون كمية منيحة من البشاميل. بعديها راح أحط الكريب. وبرجع هون بحط معلقتين من البشاميل، بوزعهم على كل كريب. وبعديها راح أحط اللحمة. طبعا حطوا كمية منيحة من اللحمة. بوزعها بهاي الطريقة. برجع هون بحط كمان شوي من البشاميل.
وراح أحط هون الجبنة. نوع الجبنة اللي استخدمته هون هي البرمزان. ممكن تستخدموا أي نوع جبنة أنتوا بدكم إياها، ممكن تستخدموا جبنة الموزاريلا. آخر طبقة هون راح أحط كمية منيحة من البشاميل، راح أوزعه على كل كريب، وبعديه هون راح أحط جبنة الموزاريلا، راح أحط كمية منيحة، وآخر إشي هون حطيت رشة من الأوريجانو بتعطي نكهة كثير طيبة للجبنة. هيك عندي صينية جاهزة، هلا هون راح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن راح يكون عنا على درجة حرارة 200. شغلته من تحت مدة 10 دقائق، بعديها شغلت الشواية من فوق حتى ذابت مع الجبنة وبلشت تاخذ معي لون ذهبي. هيك عندي طبعا أول ما طلعتها من الفرن تركتها تبرد 5 دقائق، بعديها بلشت أقطع فيها. ما شاء الله ريحتها بجد رائعة، وطريقة التقديم تبعتها كثير بسيطة، وطعمها جدا شهي. وهي وصفتنا كثير حلوة وبسيطة وكثير حبيناها في البيت. بتمنى كثير إنها تعجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، وما تنسوا كمان اللايك للفيديو. اللايك للفيديو هو اللي بدعم الفيديو، وإذا حسيتوا إن الفيديو بيستاهل اللايك ما تنسوا تدعموه حتى القناة عندي تستمر. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.